سعد الله اوقاتكم متابعينا. جهزت وفر ويانا موديل بروج بالشكل الجديد من انتاج معملنا الخاص، معمل ومعرض سيف. كل يوم ينتج لكم موديل جديد وشكل جديد وصبغ جديد باللون ال off white شذري، التعتيق بهذا اللون. الكنتور يكون طابقين ملحق، طول كنتور 3 امتار و60 بارتفاع مترتين و75 مع التاج. القواطع الداخلية تكون حسب رغبة الزبون، ملحقين بيبان، ملحقين بيبان، بيبان وسط يكون مفصولات كل وحدة على حدة واسفلهن مجرات. دنق الغرفة كلها تكون زان مصري 10 سنتيم. الصبغ لون الدقة. الداخل كله يكون صاج طبيعي، فرش وقبق بلوك ونرمادة شريطية على طول الباب. زاوية الملابس وارتفاع الكنتور ايضا بيبان عدد 2 ومجر. جزامة هذا الموديل بيبان عدد 2 ومجر فوقاهن. كوموديات الشرباية والشرباية بهذا الشكل. هاي نقاوة الاصباغ مثل ما واضحة عندكم. الاسطح باللون السنديان. الغرفة كلها السكك مالتها هيدروليك بهذا الشكل. ميز المراية بيبان عدد 2، 3 جرارات وسطية. راح يكون سعر هذا الموديل 3,250,000 دينار، شامل اجور الشد والنقل الى جميع محافظات العراق. معمل ومعرض سيف، بغداد جديدة، خلف جامع السامراء.